يابا راح اطلع شوي. بابا لا تضوجني، وين ما تطلع اطلع، هذا الشارع ايش كبره ايش قده، لا ضاق ساعة جايني، ما عندي مجال اني. قم قم يا اخوي، ابوي ماخذنا بالسياحة ما ادري ايش فيه. قوم اكو هناك باكو نشرب سجاير. اقعد امون هناك يدقق. لا تضوج، هاك هاي جقاره. هاك. خلي ولا ابوك شو نسوي له؟ هاك سجاره. اني. السلام. وعليكم السلام. تفضل. والله عمي ابنك اموني يمشي واحد مو زين ويا حسين يشرب جقاير يدخن يبوك، شوف الطريق الغلط. ابني اي ما يسويها. ابنك كان هناك قاعد. لا ما يسويها، انت قاعد تفتر على ابني. امشوا خلينا نشوف، امشوا يلا امشوا خلينا نشوف ابنك، امشي امشي. مؤمل قاعد تدخن. والله قاعد تدخن. ما اسويها يابا. قاعد تدخن. والله ما اسويها. قاعد تدخن. ما اسويها. قاعد تدخن. هاي الى كل الاباء، انتبهوا على ابنائكم، انتبهوا على اطفالكم، يعني بالوحدة الظهر، بثنتين الظهر، بالوحدة بالليل، بثنتين بالليل، بثلاثة، اطفال عمر 12 13 سايب بالشارع، لا تقول لي صار كبير، شنو ب 12 بثنتين الظهر بالليل 24 ساعة بالشارع، ما تعرف وين يروح ما يروح، يدخن يبوك كل المزينات حتى يكبسل، لا تقول لي طفل، لا تقول لي واحد صغير ما يفتهم، كل شيء يفتهم. تحياتي. شباب انتبهوا على اطفالكم.